استاذ وليد، ما هي ابرز المواضيع التي طرحتها الافلام؟ مواضيع برايك كانت سياسيه، اقتصاديه، اجتماعيه، هموم المراه العربيه، هموم الحياه، مصاعبها، باعتبار ان السينما هي اداه ورساله لايجاد الحلول لتلك المشاكل. وطبيعة الحال، شوف، المهرجان هذا العام خلال اللي درت انايا مود الافتتاح الاختتام غادي يكون بزاف ديال التنوع، بزاف ديال الرسائل وميساجات في الافلام، لا الفيلم المغربي ولا الفيلم البلجيكي ولا الفيلم العراقي ولا جميع الاعمال المشاركه في هذه السنه. طبيعه الحال، السينما ما كايناش فيها الحدود، لان خاصنا كل مره نتكلموا على الواقع، نتكلموا على شنو واقع دابا، نتكلموا على الحروب، نتكلموا على الحزن، نتكلموا على العلاقه الزوجيه اللي باقي فيها مشاكل.